دونك نورا في ليميسيون شنو هي الحاجات الاخرين لي زاستوس اللي باش نلقاوهم واللي يحبوا يتعرفوا عليهم نساء سورتو اللي كيما كنا نحكيو قبيله المراه باش تدخل على الانستغرام المراه ولات تخدم وما عادش فما اسي وقت باش En fait, le projet il est très ambitieux معناتها خاطر معناتها الكلنا دي انستغراموز بعدنا شويه على التصويره نتاع الشيف نتاع الكوجينه هيك اللي تعمل فريمون الشيف ديما يخوف شويه قربنا اكثر للبيبليك خاطر ديما 55 جرام 20 جرام تشوف وتقول شيف هو عرفت احنا براتيكمون صغا انا والبنات ان شاء الله سيربريز الكل تصعب على المراه في الدار المراه في الدار تقول لك الشيف بالجرام بالمليغرام سورتو في الباتيسريه كي تبدا مراه كيفك في الدار وتحكي تقرب اكثر بالليزانغريديون وبالماتريال زاد الشيف عنده ماتريال سبيسيال مش كيما زاد في الانستغرام زاد ماتريال بالعين بالعين Voilà, du coup, ça sera très très riche, Inch'Allah. Il y aura du sucré, du salé. Je pense باش تراوني اكثر في السكري خاطر هذه الاتيكيت اللي نلحق فيها اكثر اصعب من الحافي. Et sinon le plus c'est d'avoir un truc maison fait maison معناتها كيف تغزروا الجاتو تحسوا معمول في الدار مي لو فيزيوال مزيان وحاجه بنينه تري اوريجينال في ميزون الصغار اللي يمشيوا للروضه والامهات تقول لك حاجه على عيني. احنا باش ناخذوا فكره على الاجواء والكواليس اللي تستنى فيكم في ليميسيون الجايه على نسمع. اليوم جينا للكوجينه النسمه باش نبارطاجيو لي زاستوس نتاعنا باش تابعونا لو 23 نوفمبر نهار السبت ان شاء الله على نسمه وان شاء الله تستنفعوا منا وتلقاو عنا جديد. السيزون هذايا باش تتعدى من نهار السبت لنهار الاحد باذن الله فيغ 7 بربي يتفرجوا فينا وتعلموا منا les astuces, les cuisines faciles et pas chères en plus. C'est ce que أنا نحب معناها نحب التونسي يتمتع من الماكلة التونسية نتاعنا ما تكونش غالية. كوكو اللي ترجوا في نسمة الكل تلقاوني كل نهار السبت على قناة نسمة كالعادة برنامج ليكم انتوما باش ندلوكم باللي غوسات باش نسهلوا عليكم الدبارة كالعادة حاجة بنينة حاجة ما تتكلفش وحاجة سورتو سهلة وفي متناول الجميع كل نهار السبت على قناة نسمة مع 7 متاع العشية وكان راتيتوا الحلقة مش مشكل تلقاوني نهار لحد كيف مع 7 وإلا سينو على الكوجينة فيسبوك انستغرام والا على قناه نسمه كيف فيسبوك انستغرام. باي باي. كما شفتوا باش تستناكم برشا برامج في الطبخ فما الكوجينه مع الشيف مليك لكن زيد مش كان الشيف مليك باش تلقاو كوجينه اليوم مع نورا الصامت اللي شيف الاخرين كان ذكرنا نورا بالاجواء اللي يستناو فيهم سورتو اللي ديزانستغراموز باش تكون موجوده. شنو باغ اكزومبل انت قلت لي في الحلو هي زيد شوقنا اكثر شنو هي الحاجات اللي برشا نساء صعاب عليهم في الحلو وانت عطيت طريقه سهله. On va partir sur les gâteaux اللي مستنسين نشريوهم في لي باتيسري اللي فريمون وقت يبدا عندك une occasion spéciale ولا ان شاء الله pour le jour de l'an زاد va y avoir une surprise. j'ai le réveillon. Voilà, les gâteaux هذوكم اللي مستنسين نشريوهم لبرا moi je vous promets un visuel au top et des recettes très très faciles à réaliser surtout et qui coûtent pas cher le plus important اللي باش يبداو في متناول التونسي الكل ان شاء الله. سوبر. دونك ولا رجعت كل يوم باش يكون معنا ضيف من البرنامج باش نحكيو اكثر زيد شوقنا اكثر على شنو هي الحاجات الاخرين اللي باش نلقاوهم لي انستغراموز اللي باش يكونوا موجودين. الحاجه الحلوه في الكونسيبت هذايا الجديد سور نسمع ان شاء الله باش نشوفوه سامدي فاي افوار شيف ملاك ان شاء الله كالعاده تبارك الله عليها الي او توب كالعاده واحنا لي انستغراموز تو لي جور من نهار الاثنين حتى كشي نهار الخميس انا ولي انستغراموز صاحبتي جو با ديفوالي شكون هما سا سخا سوربريز au fur et à mesure. صاحبتك كلميتوا بعضكم. كلمينا بعضنا وكل يوم. من الانستغرام معناها. En fait, c'est la prod اللي لمدتنا, mais احنا نعرفوا بعضنا dans la vraie vie. Et chacune de nous, elle va passer نهار في الجمعة وحدها. Elle va partager sa recette كيما في الدار. معناتها vous allez avoir presque العباد اللي تراه sur Instagram باش تراه في الاستوديو tous les jours. نورا انت معناها هذيا خدمتك في الدنيا انك تكون على الانستغرام ولا عندك وقت فراغ كبير؟ En fait, انا الحمد لله اللي خدمتي اللي فليكسيبل معناتها جو travaille
بور موا ميم ما عنديش شكون يحكم فيا ما عنديش وقت معناتها ربتني وكل دي كو جي ان بتي مومون جو سوي دون ما كوزين هكا وغرامك بالطبخ من وقتها؟ دوبوي توت بوتيت سا توجور ايتي لا اول حاجه طيبتها قداش عمرك؟ ما نتذكرش تيلمون جيتي راهي عملت الزقديده الزقديده في العيد. بالحق ما نتذكرش سيتي لو gâteau de ma mamie c'est un gâteau aux pommes c'était ma toute première expérience c'est un gâteau que je prépare حتى لتوا الله يرحمها ان شاء الله الله يرحمها. تنام et voilà ça a commencé من غاديك دونك انا اللي فهمته من كلامك انك غارمون ولا بوتيتر جامي تشري من الشارع لي جاتو ولا ما الماكله، نشريش لا كل شيء tout est fait maison chez moi صنع يديا وحياة عينيا. ليه اكزاكتومون خاطر كي نحكيو على الكونسوماسيون نحكيو توا حتى الناس ولاو يرجعوا الحاجات البيو ولاو يرجعوا على الهيلثي. تعرف راهو هي النظام كامل نتاع التغذيه احنا كي نحكيو عليه الناس اللي رجعوا له اكتويلمون لي جاردان دونفون il exige يقول لك راهو البيبي راك باش تجيبوا له ولا الصغار لي زونفون الجاتو يلزموا ريالمون في ميزون ونسى ولات باغ اوبليغاسيون يلزمها تكون وهذا راهو الموفمون راهو مش كان في المثل مربوط ببعض. تعرف معناها فما ناس وفما دي ميدسان اللي ولاو يسكنوا كاريمون في لا كامبان اللي معروف سو كونسيبت خارج تونس مثلا ولي زوربانيست يعرفوا اكثر لا كامباني اوربان كيما السكر قبل. السكر قبل سي ان كونسيبت دو لا كامباني اوربان اللي تلقى في وسط المدينه عندك مثلا السكر بون توا دخلت فيها اكثر معامل وعمارات وكانت فما مورنيك دوكو تلقى نجم نقولوا الطبقه الميسوره تقول لك انا عندي لي موان باش نسكن في وسط البلاد لكن انا جو بريفير لا كامباني وفما خاصه فوالا خاصه الطب والا لي سيانتيفيك يقيس لك الهواء وكل شيء والماكله. Il y a un grand retour, c'est vrai qu'il y a un très très العباد قاعدين سورتو راهو كيما قالت توا الطبقه المثقفه الطبقه العباد اللي معناتها فريمون قاريه il y a un grand retour الواعيه بالخطر البيئي والصحي فوالا وحتى لي جينيراسيون جدد نتاع البنات توا قبل كان فما خوف من الكوجينه توا فريمون نراو في ان تري غران روتور للكوجينه العباد الكل مات لا ما على بات تعرف ولا ما تعرفش تقول لك ليسونسيال عملتها في الدار سي بون سي تولي بنت دار معناها انا بنت امي. هي اقصر طريق الى قلب الرجل هي كرش ثم كرش. اي جو كونفيرم. بنينه شوف الطبخ هو فن وي يا تقدوا يا ما تقدوش يا قولوا احنا طنجرتك فاوحه ولا لا وايمانه كيف مع انا نتصور المراه كي تبدا شيخه هكا وعامله جو كي تدخل كوجينتها باش تبدع معناها باغ كونتخ امي اللي نقدم لها تحيه كي تتغشش صدقني ماكلتها تجيب بنينه تحسها بك الغل طيب لكم كل يوم فديت من الكوجينه فديت من الدباير لكن فوالا نسمه باش تفتح مجال اخر ومساحه اخرى لدبارة اليوم لانه مهم جدا. احنا نراو في رمضان تخمه نتاع برامج خاصه بالطبخ وتلقانا نزابيو من قناه نفركسوا بالحق نفركسوا على الحاجه البنينه ورخيصه خاطر في رمضان التكلفه نتاع القفط التونسي غاليه برشا لكن الفكره ذكيه برشا باش انه يكون ثم برنامج نتاع الطبخ او كور دو لاني وكما كما قلت انت ايفينمون جاي بون اني ان شاء الله كل عام من توا تونس حياه امين يا ربي ربي يحمي تونس. دونك تكون الدباره موجوده حلوه اللي فما دي انستغراموز دونك ومعناها قراب للمراه التونسيه كيف لي ريسيت الكل نتاع كوجينه اليوم باش تلقاهم اكيد على السيت نتاعنا نسمه كويزين كيف سور انستغرام الباج نتاعنا نسمه كويزين اللي ريسيت باش يكونوا خفاف معناها وقصار خاصه للمراه اللي تخدم. شكرا لك مره اخرى نوره الصامت. دونك نشوفوك على قريب في كوجينه اليوم على نسمه.